السلام عليكم. سيبا معاكم من The Bite of Delight أو قطمة السعادة، ورجعنا تاني ليكم وبرحب قوي بيكم. وحشتوني قوي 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 بجد. ان شاء الله النهاردة هقدم ليكم وصفة طعمها تحفة، باستا ألا بولونيزي بشكل جديد او باستا بصوص البولونيز بشكل مختلف. اللقطة دي ما تصورتش للأسف، بعتذر، بس أنا حطيت معلقة كبيرة من الزيت وحطيت عليها فص كبير من الثوم المهروس، وبعدين حوالي كوبايتين ونص من الباستا. وقعدت أقلب فيهم كويس لمدة 5 دقايق تقريبا. بنغلف الباستا كويس بالزيت علشان تبقى زي ما تكون متشوحة في الزيت كده، وتبقى مفلفلة وما تبقاش ملزقة في بعضها أو كده. وبعد كده بضيف ملح وفلفل اسود حسب الرغبة، وهضيف معلقتين من معجون صلصة الطماطم، وبعدين معلقتين من معجون الفلفل الأحمر. ممكن يستبدلوا بهريسة، ممكن تكون هريسة شطة أو هريسة ما فيهاش شطة حسب المتوفر عندكم. وكمان حبيت أقولكم بس إن دي اختياري، ممكن تبدلوها بمعلقتين من معجون صلصة الطماطم عادي. وهنقلب كويس، وبعدين هضيف طماطمية كبيرة متقطعة مكعبات، وهضيف مية مغلية تغطي الباستا كويس، وهغطيها واسيبها تستوي لمدة تقريبا ربع ساعة. هنبدأ نحضر الصوص. هجيب بان واحط فيها معلقة كبيرة من الزيت، وهقلي 2 حبة بتنجان كبيرة بطريقة صحية زي كده على نار متوسطة عالية. هنزلهم في بان سخنة قوي واسيبهم شوية، وبعدين هبتدي اقلب لحد ما يتقلي زي كده، وبعدين هشيله على جنب. في نفس البان هحط معلقتين كبار من الزيت، وهشوح بصلاية متوسطة متقطعة شرايح مدعوكة كويس بملح وفلفل اسود. بتدي نكهة خطيرة بجد بجد، لازم تجربوها. اول ما يتبالوا كده هبتدي انزل عليهم 700 جرام من اللحمة المفرومة المطبوخة المجمدة، وهقلب كويس لحد ما تفك. وفي جنب البان زي كده هحط شوية زيت قليلة قوي، وعليهم نص فص توم كبير مهروس، وتلت كوباية من الفلفل الاخضر المتقطع ناعم، وتلت كوباية من الجزر المتقطع ناعم. وهشوحهم تشويحة سريعة، وبعد كده هقلب كله مع بعضه. وخلوا بالكم ان الفيديو متسرع جامد، فممكن تفتكروا انه اتحطوا على طول على الخليط، لا هم اخدوا شوية عشان ما يبقوش بس طعمهم زي المسلوق كده، يبقوا لا متشوحين يعني. وهضيف البتنجان، وبعد كده هضيف 6 معالق كبيرة من معجون صلصة الطماطم وملح. وممكن نستبدل معجون صلصة الطماطم ب3 معالق بس، ونزود عليهم حوالي كوبايتين من عصير الطماطم او التوميتو بيوري. وهزود شوية مية مغلية كل شوية علشان اظبط القوام. وبعد كده هدوق الملح وابتدي اظبطه كل شوية، برضو هضيف حسب لما ادوق واشوف الطعم. وبعدين هضيف نص معلقة كبيرة من دبس الرمان، ومعلقة صغيرة من السكر، وهسيبهم 10 دقايق كل حاجة تاخد طعم من بعض. ولما تجهز هبتدي ان انا اطفي النار، وبعد كده هضيف فص ثوم مهروس، وهغطيها وهسيبها 5 دقايق لحد لما احتاجها يعني. وبعد كده قبل ما نغرف هنقلب تقريبا كويسة، وبعد كده هبتدي اغرف في الطبق بطريقتين. الطريقة العادية زي ما انتوا شايفين باستا، وبعدين فوقيها الصوص. والطريقة التانية شوية باستا صغيرين، وبعدين طبقة من الصوص بتكون قليلة، وبعد كده طبقة باستا كمان، واخيرا طبقة من الصوص. الطريقة دي بتخلي الصوص يبقى متوزع بطريقة افضل مع الباستا، فاللي يغرف المعلقة بيجيله من تحت صوص زي من فوق، مش لازم يتقلب على بعضه وكده، فبتبقى ألطف شوية يعني في رأيي.
الديش ده بقى حاجة كده ابداع، عجبتنا قوي قوي قوي، طعمها تحفة وجديد وروعة وخفيفة. اتمنى تجربوها وتكون الوصفة عجبتكم. اشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. شكرا جدا.